حروف مبدعون، قناة حروف مبدعون لتوثيق الشعر الشعبي، لتوثيق الشعر الشعبي. شممت ثراك فهب النسيم، نسيم الكرامة من بلقعي، وعفرت خدي بحيث استراح خد تفرى ولم يضرعي. من ذاكرة الشاعر الكبير محمد مهدي الجواهري، فلنرمي السهم الأول لأعداء الحسين، أنا وأنتم والشاعر المبدع حسن الحلفي، فحيوه بالصلاة على محمد وآل محمد. مو مشكلتي ألطم على الصدر يا حسين، بس مشكلتي لازم ألطم الظالم. نصحوني البعض لا تحكي خاف تموت، ما كسل من القناص والكاتم. قلت لحسين لو ماشوا يا ابن عباس يسلم، لكن الإسلام ما سالم. كان الهسه يأتم الصلاة السكران، لو يؤمر يصلي القرد بالوادم. لا أكو النعم بحرين ملتقيات برزخ بينهن كان العقل حاسم. مرات السكوت يشرعن الطغيان، مرات السكوت يشرعن الطغيان، وفرق سكتة جهل عن سكتة العالم. لو قايل نعم مو مشكلتي ألطم على الصدر يا حسين، مو مشكلتي ألطم على الصدر يا حسين، بس مشكلتي لازم ألطم الظالم. نصحوني البعض لا تحكي، لا تحكي خاف تموت، ما كسهل من القناص والكاتب. قلت لحسين لو ماشوا يا ابن عباس يسلم، لكن الإسلام ما سالم. كان الهسه يأتم الصلاة السكران، لو يأمر يصلي القرد بالوادم. لاك والنعم بحرين ملتقيات برزخ بينهن كان العقل حاسم. مرات السكوت يشرعن الطغيان، وفرق سكتة جهل عن سكتة العالم. لو قايل نعم كان انوأد الإسلام، وكان ظلت الوادم تاكل الوادم. ولو قايل نعم ما تنسب الحوراء، وكان بسب النسوة بكل وقت ساهم. وكان صارت السنة الأخت زوجة تصير، كان صارت السنة الأخت زوجة تصير فتوى ومن خليفة وحاكم وفاهم. ولو قايل نعم ما تنسب الحوراء، وكان بسب النسوة بكل وقت ساهم. ولو قايل نعم كان هسه بالتاريخ علي طالب حكم مو على الحكم ناقم. لو قايل نعم كان هسه بالتاريخ علي طالب حكم مو على الحكم ناقم. وكان الزهرة ماتت مو من المسمار، ماتت حامل وما قدرت تقاوم. لو قايل نعم كان هسه بالتاريخ علي طالب حكم مو على الحكم ناقم. وكان الزهرة ماتت مو من المسمار، ماتت حامل وما قدرت تقاوم. ومضيف الحسن كان ما شبع الجوعان، الغني وربع الغني كان على الأكل عازم. وكان هسه الشباب من العرس للموت، وبصفقة وهلاهل ينزف القاسم. وكان عبد الله ما ظل طفل، صار كبير، وكان الكم طفل صوت السهم كاتب. كان عبد الله ما ظل طفل، صار كبير، وكان الكم طفل صوت السهم كاتم. ووهب شابق بدينه وما نصر الإسلام، ولحد الآن جون المولى والخادم. ولا ظلت الخوة ولا وفى العباس، لو قايل نعم لحسين ومسالم. منه الفهم لاءك سيدي ومولاي، ياهو الفهم لاءك سيدي ومولاي. لاءك كانت أبعد من حكي الواهم، لاءك كانت تريد البشر مهيوب مو مذلول، ثائر على الأقل لازم. لو رايد ملك لو جاه. لو تيجان كان بحضرتك يا حسين تزاحم.